هو أنا ليه مش باحب الموت؟ يمكن عشان لسه ما جهزتش للجنة، يمكن عشان لسه مش مستعد لها. بُص يا صاحبي، أنا عايز أقول لك على حاجة، بس توعدني تسمعني بصدق، اسمعني بقلبك مش بودنك. إحنا ليه بنخاف من الموت؟ ليه أول لمّا نسمع كلمة قبر بنخاف ونحس بكتمة جوانا؟ ليه أول لمّا نفكر إننا هنموت نحاول نلهي نفسنا وننسى؟ عارف ليه؟ علشان إحنا مش شايفين اللي بعد الموت، مش متخيلين إن القبر ممكن يبقى أريح من سريرك. وإن اللحظة اللي هتطلع فيها روحك ممكن تبقى أجمل لحظة هتحصل في حياتك. هنعرف مع بعض إزاي نأسس قبورنا بالأعمال الصالحة، إزاي الذكر والاستغفار بيكون أنيس في القبر، وإيه علاقة الإنفاق في سبيل الله بالأمانة في الآخرة، وإزاي نخلي قبورنا روضة من رياض الجنة. الفيديو ده مش مجرد كلام، دي خطة عملية لحياة أبدية مطمئنة. أنا عايزك تتخيل معايا بيت جديد جهزته بإيدك، كل تفصيلة فيه حلو، ريحة مسك وراحة وسكينة أنت عمرك ما حسيتها في الدنيا. مكان مفهوش ولا قلق ولا ألم ولا فواتير ولا حتى مشاكل، مفهوش خوف، مفهوش ناس بتسيبك. ده بيتك الأبدي اللي هتسكن فيه لحد ما تقوم من تاني في حضن الجنة. بس في سؤال مهم، هو أنت فعلا جهزت البيت ده؟ هل زرعت فيه ورد الذكر؟ هل فرشت الأرض بالصلاة؟ هل نورته بالآيات اللي في القرآن؟ هل مليت أركانه بالدعاء اللي كان بيطلع من قلبك وانت مكسور وربنا سمعك؟ بص يا صاحبي، العلماء بيقولوا إن الأرض عمرها أكتر من 1,400,000,000 سنة، وإحنا لسه مش عارفين قدامنا قد إيه تاني. ممكن تقعد 1,400,000,000 سنة كمان، والله أعلم. بس السؤال المهم هنا، أنت هتقعد في القبر قد إيه قبل ما تقوم؟ سنة ولا مليون سنة ولا مليار سنة ولا لحظة واحدة بس؟ محدش عارف. بس اللي متأكدين منه إن الفترة دي طويلة جدا بالنسبة لينا كبشر، وطالما هي كده يبقى لازم نجهز لها على قدها. أخوك البوكش بيحبك، وبجد مش عايزك تخاف من الموت، أنا عايزك تشتاق للموت. تشتاق لما تعرف إنك هتقابل ربك اللي شاف كل دمعة وكل تنهيدة، اللي عمره ما خذلك ولا نسيك، وكمان مستنيك، بس مستنيك تجيب معاك حاجة حلوة ترضيه بيها. يبقى لازم تكون مشتاق للحظة دي. مش مهم تكون عالم ولا شيخ ولا حتى حافظ القرآن، كفاية تكون عبد بيحب ربنا وبيحاول. كل مرة يضعف يقوم، كل مرة ينسى يرجع، كل مرة يخطأ يستغفر، هو ده بس اللي بيفرق. القبر مش النهاية، دي البداية، وانت اللي هتختار تبدأ ازاي. لو عايزه يبقى برد وسلام، ابدأ النهاردة، وابدأ ولو بآية، ولو بتسبيحة أو حتى بدعوة. افتح صفحة جديدة مع ربنا، مش مع الناس، مع نفسك ومع ربك. أنا مش بخوفك، أنا عايزك تطير، عايزك تحب الموت وتستناه زي ما بتحب الرجوع لبيتك وانت تعبان، زي ما بتحب النوم في سريرك بعد يوم شقى وتعب. الموت ده راح بس للي شقي علشان يرتاح فيه. يوم لما تيجي سكرة الموت هتلاقي ملايكة بيضحكوا في وشك، بيسلموا عليك ويقولوا لك يلا بينا، جهزنا لك بيتك اللي انت عمرته بدموعك ودعواتك وركعاتك. يوم لما تدفن ما تقلقش، الأرض مش هتخضك ولا الوحدة هتوجعك، لأنك مش نازل حفرة، انت هنا على أول محطة لأول طريقك في الجنة، والطريق ده انت اللي بنيته بنفسك. أنا باحكي لك كده لإني لما فهمت ده ما بقيتش أخاف، بقيت مشتاق للحظة دي، بقيت أضحك وأنا باقول يا رب لما تيجي اللحظة دي خليك جنبي واديني على قد حبك ليا. وأنت عايز تموت وأنت خايف، ولا هتموت وأنت مستني اللحظة اللي هتقابل فيها اللي خلقك؟ لأ، ورزقك وستر عليك كمان. ابدأ النهارده، ما تستناش تفرش قبرك قبل ما تسكنه، وحبه قبل ما تدخله، وساعتها الموت هيبقى أحلى لحظة في عمرك. وعلشان كده يا صاحبي، قبل ما تسابق الزمن وتدور على راحة في الدنيا، خلي بالك من الراحة اللي جاية بعد ما الدنيا تخلص. خلي قبرك بيتك اللي نفسك تعيش فيه،
دي مش مجرد محطة انت بتعدي عليها. حاسب تبني عمارة في الدنيا وتنسى تحط طوبة في بيتك الأبدي. الذكر، القرآن، الصلاة، الدعاء، حبك لربنا، دي مش أعمال، دي طوب ودهان وريحة المسك اللي في شقتك هنا. زي ما بترتب في بيتك قبل ما الضيوف ما يجوا، رتب قبرك قبل ما يجي الميعاد وتدخل عليه. انت في الدنيا دي لمرحلة معينة، انت مش مخلد، وعلشان كده لازم تستغل كل لحظة وكل ثانية هتمر عليك وتعمل فيها خير. ناس كتير بتبقى عايشة في الدنيا اليوم بيومه، مش بيفكروا في بكرة، لا، ده مش بيفكروا بعد ساعة واحدة يعملوا ايه. ولما يجي أجلهم كتير منهم بيقولوا رب ارجعني لعلي أعمل صالحة. المشكلة إنك لو وصلت لمرحلة النهاية للأسف مش هتتعاد تاني. ده مش فيلم، ده واقع. احسب كل خطوة واحسب كل موقف هتعمله، ودور في حياتك أزيد مين وراجع نفسك معاه عشان تبقى جاهز لبكرة. انت لو خارج خروجة حلوة بتتشيك وتحط برفيوم عشان تكون بقى أشيك واحد فيهم، وده اللي بنعمله للآخرة برضو. جهز أحسن ما عندك، ما تتغرش بكترة الهالكين، واسلك طريق الحق حتى لو اللي فيه قليلين، وخليك عارف إنك مش هتخش الجنة بعملك ولكن برحمة ربنا. بس ده برضو مش معناه إنك ما تجهزش نفسك للآخرة، بالعكس ده يخليك تكون حريص أكتر، ده يخليك تسعى وتتعب وتجهز زادك لبكرة. الإنسان في الطبيعي خطاء وعاصي، ولكن ربنا اداله مفتاح لكل أبواب رحمته وقال وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. مفيش أجمل من كده. يعني ربنا عارف إنك هتعصاه بس ادالك المفتاح، وهو إنك تتوب وتستغفر، وربنا هيفتح لك أبواب رحمته ويشملك بعفوه. وده متوقف عليك انت اللي هتحدد عايز تنول رحمته ولا نفسك هتغلبك بقى وتروح لطريق الهلاك. ربنا برضو قال إن رحمتي وسعت كل شيء، وده بيوضح لك حجم رحمة ربنا، وهي إنها ملهاش حجم، هي رحمة لا متناهية. وكل ما تخطئ وتتوب رحمة ربنا تشملك، وتخطئ تاني وتتوب ورحمة ربنا برضو هتشملك. يعني ملكش حجة اهو، ربنا ادالك كل أسباب دخولك الجنة وفتح لك كل الأبواب وسهل لك كل الطرق. انت اختار وامشي في الطريق اللي يعجبك، وفي الآخر انت اللي هتتحاسب على أفعالك. وكده البوكش لخص وخلص. وبكده يا بطل ما تخليش آخر حاجة في حياتك تقولها يا ريتني، خليها الحمد لله أنا جاهز ومستعد. سلام.